كيمكن تخدم به comme une tablette في الطريقة هذه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الزبناء ديالنا الكرام، مساء الخير. عدنا لكم من جديد ان شاء الله تعالى بواحد العرض اللي هو استثنائي ورائع جدا. اليوم الاخوان عندنا لكم هاد la pièce هادي، Lenovo ThinkPad ال X 380 يوغا. تنهضروا الاخوان على ال X 380 يوغا، ماشي PC normal، c'est un PC et tablette en même temps. كتجي فيه la configuration i5 في 8 génération، 8 جيجا في la RAM DDR4 و 256 جيجا SSD في le stockage. Un écran ديال 13.3 pouces، c'est un écran اللي هو كما كتشوفوا tactile، un clavier rétro-éclairé، PC فيه l'empreinte digitale. D'accord الاخوان، c'est un PC اللي كيمكن لك تخدم به بهذه الطريقة هذه، كيمكن لك تخدم به comme une tablette في هذه الطريقة هذه. كيمكن لك دير فيه واحد la position tente اللي هي بغيتي تتفرج في شي حاجة ولا دير une présentation ولا شي حاجة. وبالاضافة الى هذا كله الاخوان، في هذا ال PC هذا كيكون معاه هذا le stylet ولا هذا القلم هذا، بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشتغلوا ب la précision ولا كيبغيو يديروا شوية ديال ال dessin ولا شوية ديال ال design. حاسوب الاخوان انيق جدا، les ports اللي غتحتاجوا كلهم فهما متوفرين فيه. عندكم بلاصة ديال la charge، عندكم بلاصة ديال type C، عندكم les USB، تقريبا عندكم هنا جوج ديال les USB، عندكم l'HDMI، عندكم البلاصة ديال la carte SIM وديال la carte mémoire، et bien sûr عند الشعير فهو تيكون فيه من هذا الجانب هذا. حاسوب رقيق جدا و très designé. كنهضروا الاخوان على هذا النقا هذا كيلو 300 غرام. الثمن ديال هذا الحاسوب الاخوان نعطيكم ثمن ممتاز جدا، فقط 3000 درهم، فقط 3000 درهم. ال X 380 يوغا i5 8 génération، 8 جيجا في la RAM و 256 جيجا SSD بالنسبة لل stockage. كنعطيوكم معاه كذلك un cartable cadeau من les magasins حمزة تيك. بالاضافة لهذا الشيء كامل، التوصيل فهو مجاني الى جميع مدن المملكة الاخوان، التوصيل مجاني. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع مسجد محمد السادس الكبير. اللي بغانا يتواصل معنا مباشرة او يدير la commande في الموقع الالكتروني او يتواصل معنا عن طريق الواتساب. السلام عليكم.